عندما كان الليل يتساقط ببطء على المدينة العربية الصغيرة، كنت طارق أستعد لمزيد من اليقظة في المقبرة. كان الهواء منعشا وثقيلا بعض الشيء، كأن السماء نفسها كانت تدرك الأسرار التي تحتفظ بها تلك القبور. مشيت بين القبور، أشم رائحة التربة الرطبة والزهور الذابلة، تذكارا للحياة التي ازدهرت يوما هنا. كانت الوحدة ترافقني كظل، وكنت أتساءل كم من القصص مدفونة تحت تلك الأحجار الباردة. أتمنى أن تكون هذه الليلة هادئة، همست بصوت منخفض، كما لو كانت الأرواح التي ترقد هناك تستطيع السماع. كان الرياح تعصف بين القبور، محدثة همسات بدت وكأنها تتشابك مع أفكاري. نظرت إلى قبر قديم مغطى بالطحلب، وشعرت بقشعريرة تسري في عمودي الفقري. كان هناك شيء مقلق في هذا المكان، شيء جعلني أشعر أنني لست وحدي حقا. بينما كانت أقوم بدوري، أصبحت الهمسات أكثر وضوحا، تقريبا كما لو كانت تناديني: طارق، طارق. كانت صوتا ناعما شبه مألوف. رفعت رأسي أبحث عن مصدر الصوت، لكن كل ما رأيته كانت ظلال ترقص تحت ضوء القمر، لابد أنها الرياح فقط، فكرت، محاولا طرد الشعور بأن هناك أكثر من مجرد الطبيعة من حولي. في هذه اللحظة سمعت خطوات تقترب. كانت ليل، صديقتي منذ الطفولة، تحمل سلة في يديها. طارق، جلبت لك شيئا لتأكله، صاحت، مبتسمتها تضيء الظلام من حولي. أنت تعرفين أنه لا ينبغي لك القدوم إلى هنا في الليل، ليل. القبر يمكن أن يكون مكانا خطيرا، أجبت، محاولا إخفاء انزعاجي. أعلم، لكنك تبدو وحيدا جدا هنا. ومن سيتولى رعايتك؟ تساءلت، لكن تعبيرها تغير عندما أدركت أنني لم أكن أمزح. ماذا حدث؟ تبدو مختلفا. سمعت همسات، ليل. همسات تأتي من قبر قديم. أنا لا أمزح، اعترفت، قلبي يتسارع أثناء حديثي. عبست بوجهها، مزيج من القلق والفضول في عينيها. همسات؟ حقا؟ طارق، يجب أن تتوقف عن قراءة تلك القصص عن الأشباح. إنها تؤثر عليك. أعلم، لكن ماذا لو كان هناك شيء أكثر؟ شيء نحتاج لاكتشافه. ردت، مشعرا بثقل الوضع. كان الرياح تعصف مرة أخرى، تجعل الأوراق ترقص من حولنا، كأن القبر نفسه كان يستجيب لمحادثتنا. حسنا، لكن عليك أن تعدني أنك ستعتني بنفسك. لا أريد أن يحدث لك شيء، قالت ليل، وضعت يدها على ذراعي. في تلك اللحظة أدركت أنني لم أكن أتحدث فقط عن الهمسات. كان هناك شيء أعمق وأكثر إزعاجا هناك، شيء يربطنا بهذه الأسرار المنسية. ومع تقدم الليل، كان الإحساس بأننا على وشك الدخول في شيء أكبر بكثير من كلا منا يزداد. كان الليل قد سقط بثقل على المقبرة، وكنت أشعر بالتوتر مع فكرة التحقيق في قبر رشيد. كان ضوء القمر يتسلل من خلال الأشجار، يلقي بظلال راقصة على القبور، وكان الرياح تهمس بوعود أسرار قديمة. كانت ليلى بجانبي، تعبيرها الجد يتناقض مع اللمعان غير المستقر في عينيها. طارق، هل أنت متأكد أننا نريد فعل ذلك؟ سألت، مترددة. تلك القصص عن رشيد، إنها مجرد أساطير، أليس كذلك؟ ربما، أجبت، محاولا أن أبدو أكثر ثقة مما كنت أشعر. لكن ماذا لو كان هناك شيء من الحقيقة؟ علينا أن نعرف ماذا حدث له. تنهدت ليل، لكن فضولها كان ملموسا. مشينا معا نحو القبر، وهو مكان مغطى بالأعشاب الضارة والنسيان. كانت اللوحة التذكارية مهترئة، والأسماء المنقوشة بدت شبه غير قابلة للقراءة. رشيد المنصور، همست ليل، منحنية لقراءة. مفقود منذ عقود. نعم، قلت، قلبي يتسارع، يقال إنه شوهد آخر مرة في الليلة التي سقطت فيها النجوم، وماذا لو كان لا يزال هنا؟ كان القلق في صوتها واضحا. ماذا نفعل إذا وجدنا شيئا أو شخصا؟ قبل أن أتمكن من الرد، جاء صوت غريب يتردد بين القبور، كهمسة بعيدة.
نظرت ليلى إلي، عينيها متسعتين. هل سمعت ذلك؟ نعم، قلت، رغم أنني حاولت ألا أظهر الخوف الذي بدأ يحيط بي. لنستقصي. بينما كنا نقترب من القبر، ظهر زيد يلهث. آسف على التأخير. ماذا يحدث؟ نحن نحاول اكتشاف ما حدث لرشيد، شرح، محاولا إخفاء قلقي. هل يمكنك مساعدتنا؟ وافق زيد، وكان واضحا أنه فضولي. سمعت قصص. هناك رسالة قديمة على إحدى القبور يمكن أن تقودنا. دعونا نبحث. انطلق الثلاثة في البحث، لكن كلما تعمقنا كانت الأجواء تزداد ثقلا وكآبة. كنت أشعر أننا كنا نراقب، كأن أرواح الذين يرقدون هناك كانوا على علم بوجودنا. مع كل خطوة بدت الهمسات تزداد، كأن أصوات الموتى كانت تنادينا، تتوسل لنا ألا ننبش أكثر. يا رفاق، هذا ليس صحيحا، همست. يجب أن نعود. فقط قليلا أكثر، أصر زيد، وعيناه تتلألآن بالإثارة. هذه هي الفرصة لمعرفة الحقيقة. وافقت على مضض، لكن القلق في صدري كان يزداد. كانت المقبرة التي كانت مكانا للصمت الآن تنبض بطاقة مهددة، ولم أستطع طرد الإحساس بأننا كنا نتدخل في شيء أكبر بكثير مما نتصور. أخيرا وجدنا قبرا به رموز غريبة بدت وكأنها تهتز تحت ضوء القمر. انحنى زيد ليحللها عن كثب. أعتقد أن الرسالة هنا، قال، وعيناه تتلألأ. دعونا نفك شفرتها. وبينما بدأ يعمل، لم أستطع إلا أن أشعر أن، بطريقة ما، كنا قد أصبحنا بالفعل متشابكين في شباك مصير مظلم صدى من الماضي الذي لم يكن مستعدا للصمت. كانت ظلمة المقبرة تبدو أعمق بينما كانت الليلة تستمر. قررت أنا وأصدقائي، لآيلا وزيد، قضاء الليل هناك، عازمين على كشف أسرار اليوميات التي وجدناها. كانت البرودة القارصة تجعل أجسادنا ترتجف، وكان الصمت ينقطع فقط بصدى ضحكات وخطوات بعيدة يبدو أنها تأتي من مكان ما وراء الشواهد. هل سمعت ذلك؟ سألت، وقلبي يتسارع. لا يمكن أن يكون مجرد ريح، طارق، ردت لآيلة بصوت مرتجف، كأن شيئا ما يراقبنا. زيد، دائم الفضول، نظر حوله محاولا إيجاد تفسير منطقي. ربما يكون حيوانا ما، أو مجموعة من الشباب يفعلون شيئا. لا يجب أن نترك الخوف يسيطر علينا. لكن حتى مع كلماته المشجعة، كان التوتر في الهواء بلبل. ثم أشرقت لآيلا مع تعبير شاحب، وأشارت إلى الشجيرة القريبة. انظروا، هناك شيء يتحرك هناك. قبل أن نتمكن من الرد، انزلق ظل سريعا بين الشواهد. بدا أنه يملك حياة خاصة به، يرقص تحت ضوء القمر الخافت. تسارعت نبضات قلوبنا، ولم تتردد لآيلا في الجري في الاتجاه المعاكس. لآيلا، انتظري، صرخت، لكن كانت قد اختفت بالفعل، تتلاشى بين الشواهد. تبادل زيد وأنا نظرة قلقة، وقررت أنه من الأفضل ملاحقتها. هيا طارق، يجب أن نجدها. ركضنا، والأوراق الجافة تصدر صوتا تحت أقدامنا. أخيرا وجدنا لآيلا متكئة على شاهد، شاحبة كالقمر نفسه. لقد رأيت شيئا، صاحت، أنفاسها متسارعة. كان شكلا، كان يراقبني. ماذا رأيت، لآيلا؟ سألت، محاولا أن تهدئتها. كان روحنا. هل تعتقدين أنه يمكن أن يكون راشد؟ لا أعلم، لكن لم يكن ذلك كل شيء. كان هناك حزن عميق في عينيها. كان كما لو كانت محبوسة هنا، تنتظر شيئا. عبس زيد، مفكرا. إذا كان هذا صحيحا، ربما علينا محاولة التواصل معها. إذا كان راشد هنا حقا، فقد نتمكن من اكتشاف ما يريده. هل جننت؟ قالت لآيلة بمزيج من الخوف والعزيمة. ماذا لو كان ذلك خطيرا؟ يجب أن نعرف، لآيلا، أجبت، أشعر بالفعل بإلحاح اللحظة.
تتحدث اليوميات عن عهد. إذا كان راشد محبوسا هنا، فقد نتمكن من مساعدته. كان الصمت الذي تلا ذلك مقطوعا فقط بصوت بعيد لنسمات يبدو أنها تهمس بأسرار منسية. كنا نعلم أن الليل لا يزال يحتفظ بالعديد من الأسرار، وكانت الفضول تدفعنا للاستمرار حتى لو كان الخوف يترصد دائما. كانت الأجواء في المقبرة كثيفة، تقريبا محسوسة، بينما كنت تستعد للاستدعاء. كانت دائرة الملح التي رسمتها لآيلا وزيد على الأرض تبدو وكأنها تتلألأ تحت ضوء القمر، مما يوفر شعورا زائفا بالحماية. بدأت الرياح الباردة تهب، مما جعل الأوراق الجافة ترقص والتوتر في الهواء يزداد مع كل ثانية. نظرت إلى أصدقائي، وجوههم الشاحبة مضاءة بالضوء الفضي، وشعرت بنبض قلوبنا المسرعة. هل أنت مستعد، طارق؟ سألت لآيلا بصوت مرتجف. أدركت أن الخوف كان يتسلل إلى الشجاعة التي كنت أحاول الحفاظ عليها. نعم، أجبت، لكن الكلمة بدت أكثر كإعلان لنفسي من كونها لها. لنكتشف ما يريد راشد قوله. بهمس بدأ زيد يتلو كلمات اليوميات. كان الصوت يتردد في الصمت الكئيب للمقبرة، كما لو كانت الشواهد نفسها تستمع. فجأة حاصرت ريح قوية المكان، وشعرت بقشعريرة تتسلق عمودي. أصبح الهواء أثقل، وفي لحظة ظهر راشد أمامنا. كانت هيئته الطيفية ضبابية، لكن وجوده كان لا يمكن إنكاره. كانت عيونه الفارغة مليئة بالألم واليأس تحدق بنا. ساعدوني، تضرع، وكانت صوته مزيجا من العويل والطلب. أنا محبوس بين العوالم، وفقط طقوس قديمة يمكن أن تحررني. أي طقوس؟ سألت، وصوتي يكاد يضيع في النسيم. ماذا علينا أن نفعل؟ لكن سيكون هناك تضحية، أجاب راشد، وسقطت كلماته علينا كحجر. بدا الهواء من حولنا يهتز بطاقة مجهولة ومهددة. ماذا تقصد بالتضحية؟ قاطع زيد، وتعبيره الآن يعبر عن قلق حقيقي. تضحية من؟ يجب أن يتقدم شخص ما حتى أتمكن من أن أكون حرا. إذا لم يحدث ذلك، سأبقى محبوسا إلى الأبد، وستستمر اللعنة، قال راشد، ومع ذلك نظرت إلى لآيلا وزيد. وحدد التوتر بيننا في صمت محرج. ماذا كنا مستعدين للقيام به لمساعدة روح ضائعة؟ لا أستطيع ترك هذا يحدث، قالت لآيلا، عينيها مثبتتين على راشد، لكن مع العزيمة التي كنت أعرفها جيدا. نحتاج إلى إيجاد طريقة أخرى. لكن مع تزايد وجود راشد، شعرت أن كلمات لآيلا كانت مجرد صدى بعيد. كانت الواقع تتشوه، وكانت الخطوط بين ما هو صحيح وما هو ضروري تصبح أكثر ضبابية. أصبحت المقبرة، التي كانت في السابق مكانا للراحة، الآن ساحة معركة بين قراراتنا والعواقب التي قد تترتب عليها. كانت طقوس جار، وكان التوتر في الهواء بالببل. كنت أنا وأصدقائي، لآيلا وزيد، محاطين بهالة بدت وكأنها تهتز بالطاقة غير المرئية ولكن المرهقة التي تنبعث من المقبرة. كانت أعيننا مثبتة على الشكل الطيفي لراشد، الذي كان يطفو أمامنا، يطلق حزنا سرعان ما تحول إلى شيء أكثر ظلمة. راشد، نحن هنا لمساعدتك، صرخت، على أمل أن كلماتي قد تهدئ جوهره المضطرب. لكن بدلا من ذلك، تغير شيء ما في تعبيره. كانت عيونه، التي كانت حزينة سابقا، الآن تتأجج بالغضب. أنتم لا تفهمون. لا أريد أن أتحرر. أريدكم أن تشعروا بألم النسيان. ترددت كلماته في جميع أنحاء المقبرة، وأصبح الجو كهربائيا. شعرت ببرودة مفاجئة تسري في عمودي الفقري، وبدأت الطاقة من حولنا تشتعل بعنف. طارق، ماذا يحدث؟ صرخ زيد، صوته يرتجف. يجب أن نتدخل قبل فوات الأوان. لا يمكننا ذلك. دائرة الملح. يجب أن تحافظ عليها، أجبت، لكنني شعرت أن كل شيء قد خرج عن السيطرة. كانت صورة رشيد تتشوه، كأنها تتحول إلى شيء بشع. بدأت ملامحه تصبح قناعا من الرعب، وبدأ جسده يتلو. لقد نسيتموني. الآن
سأجعلكم تتذكرون. فجأة أحاطتنا قوة غير مرئية تسحبنا إلى الظلام. نظرت إلى ليل التي كانت شاحبة ومتجمدة من الخوف. ليل صرخت ممددا يدي، لكن موجة من الطاقة رمت بها بعيدا عني. طارق صرخت بينما اختفت في الظلام. لا. ليل. حاول زيد وأنا الوصول إليها، لكن قوة الروح كانت تزداد كثافة. اليوميات. صرخ زيد. يجب أن يكون هناك شيء هناك يمكن أن يساعدنا بكل قوتي. كافحت ضد الضغط الذي كان يحيط بنا وتمكنت من الوصول إلى اليوميات التي كانت ملقاة على الأرض. تصفحت الصفحات بسرعة، قلبي ينبض بقوة. لا لا لا. تمتمت بينما اكتشفت أن اليوميات لم تحتوي فقط على أسرار، بل أيضا على لعنات قديمة يمكن أن تستهلكنا. نظرت إلى زيد وأدركت أننا كنا مجرد بيادق في لعبة أكبر بكثير. كان الرعب يحيط بنا، والشيء الوحيد الذي كنت أعلمه هو أنه لا يمكنني ترك ليلى خلفي. يجب أن نفعل شيئا. صرخ زيد، لكن الظلام كان يغلق علينا، وبدأ شعور اليأس يتسلل إلي. كانت الصلة مع رشيد تزداد قوة، وعرفت أننا بحاجة إلى إيجاد طريقة لقطعها قبل فوات الأوان. تم قطع الصلة، لكن شعور الارتياح تم استبداله بسرعة بوزن ساحق في القلب. نظر إلي رشيد، الآن ظل يرتعش، بعينين تحملان قرونا من الألم. أنتم لا تفهمون، همس، صوته يتردد كأنين في جدران المقبرة. لست الوحيد. الجميع هنا محبوسون بلا راحة. اللعنة أقدم مما تتخيلون. تبادل زيد وأنا نظرة مليئة باليأس. ماذا تعني بذلك؟ سألت وصوتي يتعثر. انحنى رشيد برأسه في لفتة بدت مليئة بالحزن. كل من دفن هنا مرتبط بألم جماعي. الذين رحلوا بسلام لا يمكنهم الراحة، لأن الذين بقوا لا ينسونهم. بينما بدأت أولى أشعة الصباح بالظهور، شعرت بوجود ثقيل من حولنا. كان الهواء كثيفا، كأن المقبرة نفسها تتنفس. ليل. صرخت، لكن الرد كان صمتا مدويا. بدأ الخوف يتسلل إلي مثل سم. أين هي رشيد؟ ماذا فعلت بها؟ ما حدث؟ قد حدث. خيارها قادها إلى هنا. أصبحت صوت رشيد زمجرة. لقد كانت دائما مقدرة لهذا المكان. مثلكم، مثلنا جميعا. ابتعد زيد ينظر حوله كأنه ينتظر أن تظهر ليلى فجأة. طارق، يجب أن نخرج من هنا. هذا ليس آمنا. لكن عندما نظرنا مرة أخرى إلى المكان الذي كانت فيه ليل، لاحظنا شيئا غريبا. شاهدة جديدة منحوتة حديثا لم تكن هناك من قبل. بقلب متسارع اقتربت. كان اسم ليل محفورا على الحجر البارد، كأنها لم تغادر هذا العالم أبدا. انطلق صرخة مكتومة من شفتي وسقطت على ركبتي. لا، هذا لا يمكن أن يكون صحيحا. جلس زيد بجانبي، عينيه متسعتين من عدم التصديق. إنها فخ. يجب أن نخرج من هنا الآن. لكن شيئا ما كان يمسكني هناك، ليس فقط الرعب، بل عزم متزايد. لا يمكننا ترك هذا على حاله. يجب أن نفهم اللعنة، نكتشف كيف نحررها. تردد زيد، لكنه وافق. إذن لنعد. يجب أن نكتشف كل ما يمكن عن هذا المكان، عن رشيد وأي روح أخرى محبوسة هنا. بينما نهضنا، كانت الأجواء من حولنا تهتز بطاقة مظلمة، كأن المقبرة كانت على علم بنوايانا. كنا نعلم أن الحقيقة كانت في الظلال، وأن الرعب الذي واجهناه في الليالي الماضية كان مجرد بداية. كانت المعركة بعيدة عن الانتهاء، والأرواح الضائعة تتوسل للمساعدة. كانت إجابات التي كنا نبحث عنها تتربص، وكنت مصمما على العثور عليها، حتى لو كان ذلك يعني مواجهة الجحيم نفسه.